السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أحبائي أعزائي، تحياتي، أهلا بكم في الدرس الثاني من دروس النحو، الفصل الدراسي الثاني للصف الرابع. الدرس ده اسمه إيه؟ مطابقة الفعل للفاعل تذكيرا وتأنيثا. إيه بقى؟ الدرس بيتكلم عن الفاعل لما يبقى مذكر أو مؤنث. هو المفروض الفعل يبقى بالنسبة للفاعل إيه؟ أقول لك إذا كان الفاعل مذكرا يبقى الفعل لابد أن يكون مذكر. أما إذا كان الفاعل مؤنثا فلا بد أن يؤنث الفعل بعلامة من علامات التأنيث ليطابق الفاعل. تقول لي مش فاهم، والله أقول لك بص بالمثال. لما أقول نجح خالد، نجح خالد فعل وفاعل، نجح فعل ماضي وخالد فاعل. طيب لما أقول نجحت هند، إيه اللي حصل؟ هتقول لي فيه تاء زادت على آخر الفعل، تاء زادت، تاء مفتوحة ساكنة زادت على آخر الفعل. عشان إيه؟ عشان الفعل يناسب الفاعل. ما هو ما ينفعش أقول نجح هند وبرضه ما ينفعش أقول نجحت خالد، ما ينفعش. ده اسمه مطابقة الفعل للفاعل تذكيرا وتأنيثا. كلام جميل خالص. طيب الفعل الماضي كيف يؤنث؟ يؤنث الفعل الماضي لما يكون الفاعل مؤنث. الفعل الماضي لابد أن يؤنث بتاء ساكنة في آخره. تقول لي إزاي؟ أقول لك شرب المعلم العصير. طب لو عايز أقول المعلمة، أقول شرب المعلمة ولا شربت المعلمة؟ تقول لي شربت المعلمة. أيوة، شربت المعلمة العصير. طيب مثال آخر، لما أقول إيه؟ خرج محمد من الفصل، خرج محمد من الفصل. ينفع أقول خرجت محمد؟ هتقول لي لا طبعا. طب لو قلت خرجت هند من الفصل، هتقول لي أيوة، الفعل جاله تاء ساكنة في آخره لأن هند فاعل مؤنث. كلام عظيم. يبقى الفعل الماضي يؤنث بتاء ساكنة في آخره إذا كان الفاعل مؤنث. إذا كان الفاعل مؤنث ده بيسموه تأنيث الفعل الماضي. كيف يؤنث الفعل الماضي؟ بتاء ساكنة في آخره. والتاء الساكنة دي على فكرة علامة من علامات الفعل الماضي، لأنها ما بتجيش في آخر الفعل المضارع ولا فعل الأمر. طيب حتة بس بسيطة كده عاوزين نقولها. أنت ممكن تلاقي إيه؟ تلاقي طبعا التاء ساكنة غالبا، لكن أحيانا السكون ده اللي على التاء بيتحرك لكسرة. ليه؟ لمنع التقاء الساكنين. تقول لي إزاي؟ أقول لك لما أقول إيه؟ ذهبت علياء إلى المدرسة، التاء ساكنة. أكلت فاطمة من الطعام، التاء ساكنة. ليه؟ لأن الفاعل مؤنث اهوت بعدها، فأنث الفعل بتاء ساكنة في آخره. بس ممكن السكون ده تلاقيه كسرة، اتحرك لكسر لمنع التقاء الساكنين. تقول لي ازاي؟ هقول لك من غير تفكير. منين ما تلاقي بعد الفعل فاعل مؤنث يبدأ بألف ولام قمرية، ألف ولام شمسية، لازم السكون يتحرك لكسر. السكون ده أصله سكون العتاء، ولكن تحركه الكسر لمنع التقاء الساكنين. تقول لي ازاي؟ هقول لك الألف واللام القمرية، اللام القمرية ساكنة عليها سكون. طيب ما تقول لي دلوقتي إيه؟ أقول أكلت المعلمة الطعام، أكلت المعلمة الطعام. هتبص تلاقي السكون بقى كسرة تحت التاء. طب ليه؟ أقول لك لأن كلمة المعلمة بدأت بألف ولام قمرية، واللام القمرية عليها سكون. تقول لي طب ما هي اللام القمرية مش بعد التاء، هما كده التقوا إزاي؟ الساكنين هيلتقوا إزاي؟ أقول لك الألف الوصل بيسموها ألف وصل لأنها ما بتتنطقش، تسقط من النطق في وصل الكلام، في وسط الكلام، يعني كأنها مش موجودة. ولذلك بقول أكلاتل من التاء لمين؟ للام، وكأن الألف مش موجودة. ولذلك بقى عندي سكون اللام وسكون التاء، فما ينفعش أبدا لا يلتقي في اللغة العربية ساكنان، ما يجوش ورا بعض أبدا. طب نعمل إيه بقى في الورطة دي؟ نحرك السكون إلى كسر لمنع التقاء الساكنين، تبقى أكلتي كما ترى، أكلتي المعلمة. طيب واللام الشمسية لما أقول إيه؟ لما أقول مثلا ذهبت الصديقات
إلى المعرض ذهبت الصديقات. الكلمة أولها ألف ولام شمسية. تقول لي طب والألف واللام الشمسية ما لهمش تشكيل. أقول لك أيوة، بس اللي بعد اللام الشمسية حرف مشدد والشدة سكون. تقول لي طب ما فيه ألف ولام بين التاء والحرف الشمسي اللي هو الصاد. أقول لك أيوة، بس الألف واللام اتنين ما تنطقوش. ألف الوصل اتفقنا إنه بيسموه ألف وصل لأنه ما بتنطقش في وسط الكلام، واللام الشمسية أصلا بطبيعتها ما بتتنطقش، يبقى الاتنين اعتبرهم مش موجود. ولذلك بقول إيه؟ بقول ذهبت الصديقات. ذهبت التاء كان عليها سكون، اتحركت لكسر لمنع التقاء الساكنين. الشدة اللي على الصد سكون، والسكون اللي على التاء ما ينفعش يجوا ورا بعض في النطق، فنعمل ايه؟ نحرك السكون الى كسر لمنع التقاء الساكنين. تبقى اكلت الصديقات. اكلت الصديقات. ذهبت الصديقات الى المعرض، وهكذا. طيب بعد كده ده بالنسبة لتأنيث الفعل الماضي. يبقى الفعل الماضي يؤنث بتاء ساكنة في آخره لما يبقى الفاعل مؤنث. طب والفعل المضارع؟ الفعل المضارع دايما عامل زي الشريك المخالف، قلنا يخالف اخواته في كل شيء حتى في تأنيثه. يؤنث بتاء متحركة. يؤنث بتاء متحركة في أوله. متحركة يعني بفتحة أو بضمة غالبا، والكسرة هو في فعل واحد ما فيش غيره في اللغة العربية، ما تشغلش بالك. يعني الفعل المضارع يؤنث بتاء متحركة في أوله لما يبقى الفاعل مؤنث. تقول لي المثال؟ أقول لك يكتب التلميذ. التلميذ فاعل، يبقى الفعل المضارع مش محتاج تأنيث. طيب لما أقول تكتب التلميذات، ينفع أقول يكتب التلميذات؟ ما ينفعش. أقول تكتب التلميذات. إيه اللي حصل؟ تأنيث الفعل المضارع بتاء متحركة بالفتحة هي في أوله. تكتب التلميذات. طيب لما أقول إمتى يحرك بضم مثلا؟ أما أقول إيه؟ تعطي المسلمة الفقراء مالا. تعطي الفعل المضارع هنا عشان الفاعل مؤنث. الفعل المضارع أنث بتاء متحركة بالضم في أوله. يبقى الفعل المضارع عامل زي الشريك المخالف، مخالف اخواته في كل شيء. المضارع يؤنث بتاء متحركة في أوله لما يبقى الفاعل مؤنث. طب واحد يقول لي طب والفعل الأمر؟ أقول لك الفعل الأمر علامة تأنيثه بتبقى الفاعل بتاعه. ازاي؟ لما اقول لك اكتب الدرس، انت مذكر فما ينفعش يؤنث. متى يؤنث؟ لما يبقى الفاعل مؤنث. طيب اما اجي اقول للبنت اكتبي الدرس، هتلاقي علامته هي الياء اللي بقت فاعل بتاعه، وانا اعرف الكلام ده بعدين. اكتبي الدرس. طب ولمجموعه البنات، مجموعه الاناث، اكتبنا الدرس، يبقى انث الفعل الامر يا اما بياء يا اما بنون. يا بياء يا بنون، ياء المخاطبه المفرده المؤنثه او بنون الداله على جمع الاناث. الى هنا تنتهي الحصه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.